ليلوآه لتوثيق الشعر الشعبي. استعدوا لنسائم الشعر والرياح، واجعلوا القلوب تهب مع الأرواح، واعلموا بأن ذائقتكم بقصائده سوف ترتاح، وكل هموم الحزن ينزاح إذا استمعتم للقداح والنجم العراقي. ربي هب لي من لدنك شاعرية أياد عبد الله الأسدي. حيوا بذكر محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بس الهدوء هدوء، الله يسلمك. الشباب انتم بتحملونا شوي، انا راح اختصر كلش لان الوقت تاخر وانتم تعبتوا. الله يسلمك، تاج راسي، ممنون، الله يسلمك، اشكرك، الله يسلمك. صار الله يسلمك. شاب مريض عنده مرض خبيث بالدم، الله يسلمك، فعلى قولته هنا ما خلى داي للداي دواء، فتعب، ما خلى دكتور ما راح له، يا دكتور يروح له يقول له ايامك معدوده بعد. اخر شيء خلى العلاج بالبيت وراح للامام العباس سلام الله عليه. فثاني يوم حلل، طلع التحليل سليم وما بي شيء. فعلى لسان حاله: يا ابو مريوش حالي ودك تراه وانا ضيم على بابك، يا ابو ريشات المعمم يا للطيب المرض بالدم، تبروا من ولد العم واخوي الشاف نتلثم، وانت من اشتكي حالي تسمعني برغم عالي، قبل لا ينطق لسانه تعرف ايش داير ببالي، اجيتك شبه ميت والدكاتره جزعت رديت 7 ارواح بيه. الله يسلمك. احنا نسمع بعض الشيوخ يعني اللي يرتقون المنبر للاسف انه سيده زينب انخذلت وعاتبت الامام وما راضيه وانضربت ومتنها ازرق، لا مستحيل. سيده زينب تقول جيت للطف وقفت بالطف بنيتين، تقول وقفت بنيت اختكم وابن يمكم، وقفت بنيت اختكم وابن يمكم انسبوا لا جيت اعمر، هاي انا اختكم وابن يمكم الذبح لابن وسب محتم علي. صار وقفت بنية امكم وقفت بنيت اختكم وابن يمكم انسبوا لا جيت اعمر، هاي انا اختكم الذبح لابن وسب محتم علي. ونسمع يا من جبتني قوم ردني، وحق طرف العباية وطرف ردناي، يا راسك عالرمح حسيت، جبتني وما قلت لك قوم ردني، جبتني وما قلت لك قوم ردني، الحكي من الشيوخ صلفا حكى علي. معون تقول الم بالموتة والعدلين لو ماي، ألم بالموتة والعدلين لو ماي، غريبة ولا أخوي وياي، القضية دين كون بعطش لو ماي، دعيته غيمة غيمة تصب علي. أمس روس الزلم خفت من التيل، ضعن يا زلم طلعت، أنا لو باجي على التل من التل طلع ماي بكثر ما ثقل بيه، السهم مو بيهم بعين توابات وتعلل وبدليل اقطع، بوقت عباس لو كانت خشب شاتر ازقاع الغاضريه. صار لا غيره بقت بعداي للشام، وغدا دمعي يرش الدرب. من اخوتي ما بقى راس للشمش بطراف رمح القرب لي. صار ابشر. بطف جمعت مو زين ضد الزين، هنا 70,000 وهناك بس 70، وهي المشكلة اللي يردون شتل حسين خالقهم ربك لعيونه. عيت والحرب كانت فير مو ليل، طبلهم فحل وشبك جيوش وخيل، شد بكل فرس راس بنهاية الذيل، ومن خلص منهم هزيده. وجو يم الحسين اخوان متبرعين، هذا العاف ابنه وذاك عاف اثنين، رفع ايده فحل قال اطى ايد وعين، خاف القاع تميل بزينب ذب جفوفه تكض القاع. الله يسلمك. ومولاي كل الهلا، كل الهلا من بيتك الكربلاء. مولاي كل الهلا من بيتك الكربلاء، بقد الاجن وانسبن. صح عدنا قلة وفا وياك، عدنا قطع نلفيك وقت المحن، ننعاك وقت النعم مولاي، نطلب عذر صلف العيون البجن. مولاي لو كوفة قبل 40 عمن، نلفيك بينا مرض نزحف زحف للصحن، وتردنا نركض ركض والطيب المامشن. هيهات لذ القلي ظنك ضماير صحن. مولاي يا مكبرك تعذر متون الذي لودك طبل نرجفن. سيدي نرجي العذر قصرنا طول الزمن. بعاشور يا سيدي، بعاشور يا سيدي المفروض ننسلط ونطيح لاجل الوطن. والوعد يا ابو علي نتوضى باكر سرى ونطيح لاجل الوطن. سيدة زينب تقول حن واشتاق لك قلبي ورا حن، لاخوي حسين فدوى غدي. عيونها يست منهن وراحن، نعمن يمروسكم عدال مية. والله ما اتذكر هذا البيت، بس ابياتنا على السيدة معون تقول اللي ينقط محنة منين ما كان، كثر الجرح حسيت بردان، ما عد شف غطيت الاردان. عباس يا عين وغطاها، ما هم بعيون اشعماها، مذبوح يتعذر قضاها. كثر الحرق ما ظلت انفاس، القط بالنفس عباس عباس. كثر الحرق ما ظلت انفاس، القط بالنفس عباس. من النار دلتنا المحنة، انتيهين نتلمس بهنا، الراس على جثة موش منا. والسلام عليكم ورحمة الله.